السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اصدقائي كيف الحال؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير. اليوم الاخوان في هذا الفيديو ان شاء الله غادي خاصني نقوم بواحد المهمه الاخوان، واحد الميسيون امبوسيبل. اليوم الاصدقاء غادي نعزل او غادي نفرق جميع الفراخ الصغيره على الابوين ديالهم. فين ما كان شي شنبور، فين ما كان شي برهوش، غادي نفرقوا على والديه. مع الاسف غادي خصني نفرقهم، خصني نعزلهم باش يتفطموا ويعتمدوا على ريوسهم، وغادي نحبس الانتاج. غادي نفرق الازواج. مثلا دابا الذكر غادي نفرقوا على النتوه ديالو، كل ذكر غادي نفرقوا على الانثى ديالو باش ما باقيش يبيضوا، ونعطيهم واحد الراحه بيولوجيه لمده شهر تقريبا، ونعطيهم واحد الشهر ديال الراحه. بارك عليهم صافي. والوليدات ديالهم غادي ناخذهم كاملهم، غادي نعزلهم في واحد القفص كبير. هادشي اللي كاين، يعني هذه هي سنه الحياه. الفريخات فاش تيكبروا تيقولوا لوالديهم مع السلامه الوداع. هادشي اللي كاين، ماشي كي بحال الانسان. سبحان الله العظيم. دابا الفريخات كيكبروا كيودعوا الابوين ديالهم، ولكن الانسان واخا تيكبر كيبقى مرتبط بالوالدين ديالو. يا سلام. الاخوان انتقلوا دابا حالا للغرفه ديال الطيور ونشوفوا الوضعيه كيفاش غادي تكون، واللحظه ديال الفراق اللي غادي تكون صعيبه شويه، ولكن مع الاسف ما عندنا ما نديرو. السلام عليكم معشر العصافير، كي دايرين؟ بخير. هما الاخوان العصافير جاونا. غادي اول حاجه البيروش او البادجي غادي نفرق الذكور على الاناث، والوليدات غادي نحيدهم كاملين وغادي نديرهم في هذا المسرح الصغير هذا. حيدت منه الفركوس، هو الفركوس شتو. هذا المسرح هذا غندير فيه البيروشات الصغار، الشنابر غنحطهم هنايا، نطلع فيهم ونوجدهم، نحط لهم ماكله، نقيت لهم من هنا سيدي القفص ديالهم هنا فين غادي يتوسعوا. تقريبا عندنا شي 10 ولا ما عرفتش شي 11 الشنبور. الفركوس الصغير هو حولته هنايا. فركوس كي داير؟ بخير. بالنسبه بالمناسبه الاخوان، هذا القفص ديال 60 سنتيم وقيله 60 سنتيم مناسب لطيور الكالوبسيت. هذا القفز هذا مخير لهم، يقدروا يتزوجوا فيه، يقدروا ما يقدروا يعيشوا فيه مرتاحين، فهمتيني؟ مرتاح. ياك مرتاح اخويا فركوس؟ مرتاح؟ تيبان لي انت ما مرتاحش. قلنا هنايا غادي نخليه فركوس، غادي نجيب ليه ان شاء الله شي فركوسه. دابا راه باقي صغير، يلاه عنده تقريبا شي 4 شهور، باقي صغير، باقي خصو واحد 3 شهور اخرى تقريبا باش يلاه يوجد. هنايا غادي قلنا غادي نديرو البيروشات الصغار الشنابر، وهنايا غادي نحط الكناريات الشنابر صغار الكناري كلهم غادي نحطهم هنايا. هذا القفص هذا راه واسع مناسب لهم، فهمتيني؟ ما كاين حتى شي اشكال. حطيت لهم الماكله، كل شيء واجد على بركه الله. هنايا عندنا خيسوس بوحدو، هو عزلته فرقته على الزوجه ديالو، ياك؟ ها فين كان خيسوس هنايا، ها هي مراتو كاينه هنا. شوف سبحان الله العظيم، هادو ولادو 3 ديال الشنابر. شوف كي رداتهم مسخوط الوالدين، نتفاتهم كاملين، داكشي علاش حيدتهم من العش وخرجتهم كلهم منتوفين. شوف يعني الام ديالهم عندها مرض التمليح، كتنتف الوليدات ديالها، يعني بنعطيها واحد الراحه بيولوجيه. نحيد ليها العش، فرقتها على راجلها، هو فرقته عليه، هو كيطلع عليها ما سخاش مسكين. المهم فرقتهم. هاد العائله هادي شتت ليها الشمل، ولكن مع ذلك كنتفاجئ الاخوان، هي ما بغاش تخرج من العش، ديما هي ناعسه في العش. انت فرقت عليها الزوج ديالها، فرقت عليها وليداتها، خرجتهم. ملي جيت بغيت نطلع عليها، ياك بين عين نطلعوا عليك، خرجي هي خرجت، ما عرفت كي خرجتي. ملي جيت بغيت نطلع الاخوان لقيتها عاودت حطات لينا بيضه، والله الا عاودت حطات بيضه، وما كتعياش من البيض. اللهم بارك. هاد البيضه هادي راه خاويه، 100% خاويه، ما ملقحاش، لان راجلها ما كاينش معاه. راجلها هو كاين هنا، كيفاش غيلقحها بالويفي مثلا، يطلق هو البلوتوث، ما يمكنش. اذا هاد البيضه هادي الاخوان خاويه فارغه، ما كتلقى ما يدار كتبيض. انا غادي نحيد ليها هاد الصندوقه هادي باش ما تلقاش فين تبيض، فهمتيني؟ ونعزل عليها الوليدات ديالها. اذا على بركه الله جا وليدي، اجي اوليدي ما تخافش وما تخافش، مسخوط ما تخافش.
ها هو الابن الاول الاخوان. بلاتي انت اي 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 عضاد هاد المساخيط هاد كتعاض. هو الابن ديالها الاول غادي نحلوه في المسرح. حل اخويا هذاك الباب. يلا سير، يلا توسع مع راسك، توسع وعيش الحياه. راه بدا كينوض ليه الريش. راه كنقرع اكثر من هكا وحق الله، والله الا كنقرع اكثر من هكا وبدا كيتعلم الطيران. يا اخوان هنايا غادي نحط شنابر كي بحال هذا اللي تعلموا انهم ياكلوا بوحدهم، مع شنابر اللي يلاه بيبداو يتعلموا باش يتعلموا منهم. فهمتي كيفاش؟ المهم نجيبوا الخوت الاخرين. زيد ما تخافش غير اجي. غنجي كاع عند خوك مسخوط. ما تخافش. هو الاخوان الخو الاخر. يلا سير عند خوك. تا هو كيتعلم يطير. ها هما الاخوان هادو باقي شنيبرات قرعين. اجي انت اجي خلي امك ترتاح. اجي هانتوما الاخوان. هاد الشنابر هادو راه داصرين. دابا نوريكم واحد الشنابر اخرين كاينين هنايا تقريبا تقد ديالهم في العمر، ولكن دراوش ما عرفتش علاش. سير عند خوتك. ما عندي ما نقول. شوف هو دار سقف الحيط سبايدر مان صافي. الاخوان راه واخا الام ديالهم كانت كتنتفهم، راه مع الوقت راه كينوض لهم الريش كما كتلاحظوا. راه الريش بدا كينوض. نجيبوا الشنيبرات الاخرين الاصدقاء. الشنيبرات الاخرين كاينين هنا. هاد الكوبل حتى هما فرقتهم. الذكرى هو حطيته بوحدو هنايا نتوى مع الابناء ديالها، ودرت لهم الحاجز البلاستيكي باش ما يشوفهاش، ما تشوفوش، حيت الا شافتو غتبقى ملاهيه معاه وغتغفل على ولادها. فهمتيني؟ درت لها اجي انت اي انت داصر. اي واش هو هاد العضه. اي وعضه عنده قاصحه. سير عند خوتك. سير تبارك الله. هذا وصلنا 1 2 3 4 دابا وصلنا. زيد على بركة الله. بسم الله. شكون باقي تما؟ زيد. شكون اللي بغى يجي؟ انت اجي. انت الخضر. اجي الخضر. ما تكونش خضر. انتم الاخوان واخا كيعض هذا العضه خفيفه. هذا درويش. هذا باقي المنقار ديالو كحل باقي صغير. الشنيبرات فاش كيكونوا صغار الاخوان تيكونوا المنقار ديالهم فيهم واحد الكحوليه كما كتشوفوا. سير عند خوتك. يلا سير. هذا الريش ديالو كامل. اسير ما تحشمش. اطلق مني. ياسر واخا عرفتك تعض، عرفتك واعر. ياسر والله ما بغى يمشي بالله. اسير صاحبي. سير عيش مع خوتك وما تضاربوش. هذا باقي صغير. الاخرين كبر منه شويه. اذا الاخوان نجيبوا الاخر على بركه الله. زيد انت. اجي انت يا الزريق. انتم الاخوان. حتى هذا درويش. حتى هذا ظريف ما كيعضش. هاد نتوما هادي ولاد هاد دراوش. بحالك كنا كنشكروا فيك. سير. يلا سير عند خوتك. يلا سير. يلا العصابه الاخوان. العصابه. شوف هذاك المنتوف هذاك هو الزاين. هادو حشمانين الاخوان. شوف هادو اللي يلا حطيت دابا حشمانين من هادوك ضعاصرين مشرملين، وهادو مساكن دريويشين ظريفين. يلا عيش. راه نجيبو الاخر.
بسم الله. اجي انت ظريف ياك. اي حتى هذا الاخوان باقي صغير. سير يلا. انت هادو غنحط لهم الماكله في الارض، حيت باقي ما كيعرفوش ياكلوا من الوكاله. هادوك تيعرفوا ياكلوا، هادوك بلاوات داصرين. هادو شوف كيدير فيها هذاك. يا تفرق على خوك. دابا هاد الشنابر الا كبروا مع بعضياتهم ما فهمتيني غيكون. شوف تيوكلوا مسكين. شوف غيكبروا موالفين. حتى الا طلعت شي نتوى هنايا تقدر تطلعوا نتاوي مع الذكورات، تقدر تزوجهم، حيت ماشي خوت من جوج ديال الاعشاش. اجي انت. باقي لينا هذا حتى هو زرق. عطاوني النورمال بزاف هاد المره هادي. سير صاحبي. الله يعطيكم الصحه. باقي لينا واحد. وباقي لينا هذا الاخوان. هو صاحبي، هذا صاحبي الدرويش اللي صورت معاه فيديو البارح. وهذا الاخوان جيني. هذا ما نخليش معاهم. هذا يحقروا عليه. الا حقروا عليك قولها ليا. سير سير ما تخافش. سير طلق مني يا صاحبي. صافي كملنا الاخوان الشنابر ديال البيروش. وما هادو اللي عندنا دابا جوج ديال الاعشاش. اللهم بارك. عطاونا هاد الشنيبرات هادو نحسبوهم 1 2 3 4 5 6 7 8 9. باقي واحد جوج ديال الشنيب. باقي 3 ديال السبانجل حتى هما غنجيبهم هنايا الاخوان. انتم الاخوان. هذا بدا كيتعلم ياكل. هذا كياكل بوحدو مزيان. اتفرق مع خوكا شي كيتيجر. حتى هذا بيبدا يتعلم منه. شوف الاخوان حتى هذا تعلم. هذا تياكل مزيان. اذا الاخرين الصغار حطيهم الماكله في الارض. باقي عندنا هنايا. خرج خرج مسخوط. تبارك الله الوينات كي دايرين. اللهم بارك. هادو الوينات زوينين. اجي انت. لا انت خرج. انت خرج. اخلي باك يخرج يا صاحبي. اجي انت. تبارك الله كبر الاخوان. راه دابا الا وصل 30 يوم ولا 35 يوم راه خاصك تعزلو، فهمتيني؟ صافي. هذا سبانجل سينجل فاكتور هذا الاخوان. يلا سير. هذا بحال قلتي هذا كيليميني وهذوك ماشي كيليميني. سير عند خوتك. يلا ما بغاش يمشي مسكين. خايف مسكين منه. بان ليه بنادم منتوف. اسير ما تخاف. كاع ملي تعلمتي تطير راه مزيان. سير نجيب لك خوتك الاخرين. هذا باقي صغير. هذا راه حطيه الماكله حتى هو في الارض. تشوف هذوك يا وين. ديروا التباعد. راه لينا جوج اخرين. باقي لنا هنا جوج اخرين. باقي لنا هذا حتى هذا داصر. حتى هذا تبارك الله. هذا سبانجل الاخوان. حتى هذا سبانجل سينجل. سير انت وخوتك تتشابهوا. انت وخوك توام. فين هو؟ هذاك الصفر داصر. هذاك هو الزاعم. شفتوه راه هو هذوك اللي منتوفين تبارك الله كيعتمدوا على ريوسهم. هذا اللي كيفرفر هو الزاعم ديالهم. ماري تفرق على خوتك. شو بيجري عليه.
نمشيو نجيبو داك الصغير هو الاخر. قالينا هذا الاخوان ها هو باقيتو هذيك النهار وجات ليه الباق. هذا سبانجل دوبل سبانجل دوبل الاخوان، شتيه دير بحال الالبينو ولكن ماشي عين حمراء. هذا راه سبانجل الاخوان. سير عند الاصدقاء ديالك، سير عند صحابك اصاحبي، سير عيش معاهم. الاخوان دابا كملنا الزغاليل ديالنا كلهم جمعناهم هنايا. احسن حاجه هي يبقاو هنايا متيسعين. شوف الله وحد لي هذاك هنايا غادي يعتمدوا على ريوسهم ويتفطموا. هما الاخوان هما بداو كياكلوا، حتى هذوك الصغار بداو كيتعلموا ياكلوا. الزحام اخلي خوك هيا ياكل. اذا كما كتشوفوا الاخوان كنحط لهم الماكله في الارض حتى الصغار. ها هو هذا السبانجل هذا الصغير ورا هذا هو تا هو يتعلم ياكل. سير بالصحه والراحه وليدي. اذا الاخوان الفراخ في هذا العمر هذا كنحط لهم الزوان طويل حيت هو رطب. شفتوا الاخوان كيقدروا انهم يهرسوه بالمنقار ديالهم، ماشي بحال الزوان والمكركب تيكون قاصح. زيد القرع زيد. انتما الاخوان درت لهم هذه اللعيبه هذه هذاك البلاطو وفرشت لهم الحبوب باش ياكلوا على خاطرهم، باش ما يبقاوش مزاحمين. شي كيتزاحم مع شي. اجي هنا هو متيسع. هما بداو كيجيو الاخوان. اش باقي لينا الاخوان؟ باقي لينا دابا الكناريات. هاد الفريخات الكناري غادي نعزلوهم حتى هما ونحطوهم حتى هما في القفص بوحدهم. الكنار صعيب باش يتشد تيفرط. اجاه زيد. المهم الاخوان ها واحد هو شديتو. سير وليدي هادو شنابر ديال الكنار. سير كافي وما يدقش هذا كبير بزاف. نجيبو دابا الثاني نجيبهم كاملين الاخوان واحد بواحد. صافي الاخوان راني حولتهم هنايا كاملين. هما تبارك الله. هادو راه عائله وحده، هادو كاملهم خوتا الاخوان، كلهم من اب واحد وام وحده، 4. المهم دابا الاخوان دابا شنو غادي نديرو؟ دابا غادي نعزلو الازواج ديال الباج. هاد الزوج هذا هو راه عزلناه حتى نذكر بوحدو. غنحيد ليها العش. صافي بارك عليك بنيتي. هاد العش هادو خصني نحيدهم. صافي هاد الزوج هذا حيدت لهم العش الاخوان. نضفوه ونشمشوه باش نعاودو باش يبقى نقي. هادشي اللي كاين. اذا الاخوان غادي نخليهم الاخوان يرتاحوا شي بحال هكا، نتهلا فيهم واحد الشهر تقريبا. هاد الانثى هذه تقريبا راه عطاتني دابا شي 3 ديال الاعشاش اللي متابعين. خصها ترتاح. بارك عليك. ارتاحي مع راسك حتى انت خصك ترتاح. بارك عليك. الزوج ديال سبانجل حتى هو غادي نحيد لهم العش ونخليهم يرتاحوا حتى هما واحد الشهير. تهلا فيهم. ولكن هما كيخافوا بزاف دغيا شافوني هما يدخلوا للعش. خرج راه بغيت نديك لواحد البلاصه زوينه. خرج. ما بغاش تشد ليا. شديتو هي بالكشيفه الاخوان. ها هو اول مره كنشدو، والله الا اول مره كنشدو بالله. ها هو الاخوان سبانجل سوبر سبانجل هذا الاخوان. شتي ذكير تبارك الله واجد. سير عند مراتك. ولكن راه غادي نعزلك اوليدي، غادي نفرقكم. غادي ندير لهم الاخوان هما حولتهم هنايا. غادي ندير لهم واحد الحاجز بيناتهم فهمتيني، ولا غادي نخليهم ماشي مشكل. اهم حاجه عندي هي ما بقاش
هي نحيد لهم العش، فهمتيني؟ هذيك هي اهم حاجه. علاش ما بغيتش نخليهم هنايا؟ حيت الا حيدت هذا العش هذا بحال هكا، هنايا عندي الباب ما كاينش، فهمتيني؟ محيد الباب، يعني كيخصني نحطهم في شي قفص اللي يكون مسدود. هادشي اللي كاين. حيد عليا هذا العش حتى هو يمشي يتنقى ويتشمش. صافي. المهم الاخوان، هاد النتوه هادي خيسوسه اجي بغيت نشدها ولكن كتعض. اجي اي واش كتجلع الدان يا خويا؟ سيري واو قرصاتني يا خو. واك بزاف ما دبيروش العضه ديالو صعيبه. المهم خصها غنحطها هنا، انت هنايا بلا عش بلا والو، خليك ترتاحي مع راسك، الماكله والنعاس. هنايا غادي نجيب حداك خيسوس يونسك. هادشي اللي كاين. اجا خيسوس زيد انت دير معنا القوال. المهم هو نحط مع راجل هنايا. سير اخي سير اخي، ولكن ما غنخليكش تشوفها، غندير لك بحال هكا فهمتيني. هاد القفص هذا غادي ننظفو مزيان، غنحيد هاد العش حتى هو بالك، كاع الاعشاش غادي ننظفها وغادي نشمشها. هما الاخوان. المهم الاخوان، من بعد ما عزلنا هذا الزوج هذا بوحدو، حيدنا لهم العش، عزلنا هذا حتى هو بوحدو، حيدنا لهم العش يستراحوا. عزلنا خيسوس مع مراتو حتى هما يستراحوا. كاع الاناث خصهم يستراحوا، بارك عليهم. واحد الشهيه. اش باقي لينا دابا الاخوان؟ باقي لينا هذوك راه الزبرات الاخوان، باش نوريهم لكم. في الاول كانوا عندي زوج، كان صيفطهم لي واحد الصديق من الدار البيضاء، تحيه لك اخويا ايوب، صيفط لي ذكروا انتوا تاع الزبره هما جوج. دابا تبارك الله، عرفتي شحال في هذا القفص دابا؟ ما تخيلش. شوف شحال ولاو دابا، واحد جوج ثلاث، ما باقي كاع عقلت على الذكروا انتوا، والله ما باقي عقلت عليهم. شوف دابا شحال ولاو، شحال من زبره. واحد جوج ثلاثه اربعه، ما قدرتش نحسبوا. عرفتي شحال دابا ولات من زبره؟ ما باقيش عقلت على والديهم، والله ما باقي عقلت على الوالدين بالله. شوف شحال من واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة باقي شي حاجة في العش، ما بقى والو. إذا الإخوان هادو غادي نحولوهم لقفص واسع، حيت هاد القفص هذا صغير عليهم بزاف، ولكن المشكلة ما عرفت كي نبدا نشدهم ما كيهربوا. دابا غادي نحيد هاد الجيش ديال الزبرات، تبارك الله. غنديروهم هنايا كبير واسع. عرفتي خفتهم لا يهربوا، حيت هاد العش هذا غنحيدو ونلصقو هنايا هو الاول، حيت هنايا محلول. شفتي كيفاش؟ غنحيد هاد العش. سير مسخو. باقي شي واحد هنا، هو باقي شي واحد. خرج هنايا، اخرج. واحد شديتو من هنايا، ها واحد البرايش، ها واحد السنايبر شديتو من العش. فيه المنقار ديالو كحل، فاش يكون صغير تيكون منقارهم كحل. الاخوان الزبره دغيا كتكبر، دغيا 20 يوم كتلقاه كبر، كمل الريش خرج فيه.
ديالهم، وبانت لي باقي كاينه واحد البيضه كاينه تما. والله الا باقيه واحد البيضه تما راهي غتكون خاويه. انا نركب العش هو الاول هنايا باش ما تبقاش هذيك اول حاجه غادي نركبوها هنا ماشي ياك عاد باش نطلقوا فيه الطويرات ديالنا. بارك الله دغيا كيتكاثروا خويا، ماكينه ديال التكاثر. يلا سير انت الاول. شوف الدجاج هذاك صغيور. شي بداش تيبان. جامع شد لينا هادو ثاني. ما طلعش نحلميهم هاد اللعب هذا ونلاقيه مع هاد اللعب هذا ويدخلوا كاملين، ولكن ما يمكنش. هذا تيبان ليا واقيلا حتى هو غير شنبور صغير. حنا دغيا تشد. هذا حتى هو صغير دغيا تشد. سبحان الله المنقار ديالو كحل فاش تيكون صغير، تيكون منقارو كحل. اجا ولا هنا. هذا هو الذكرى الاخوان. الذكرى المنقار ديالو كيكون احمر وتيكون الحناك ديالو فيهم هذيك الحموريه. تصور معايا هذا هو الاب ديال هادو كاملين، كلهم هادو ولادو تبارك الله. سير الله يعطيك الصحه. دابا مزيان، دابا هنايا منفس وواسع وبخير سالينا. وعصابه اخويا، عصابه نتوما عصابه 1 2 3 4 5 6 7. انا اخويا ايوب ياك صيفط ليا جوج هما ولاو 7 ولاو جيش تبارك الله الاخوان. واخيرا كملنا المهمه ديالنا اليوم. عزلنا الازواج، حيدنا لهم الاعشاش اللهم بارك. عزلنا الزبرات وسعنا لهم القفص ديالهم. الكناريات حطيناهم العمل سيدي هنايا حتى يخلطوا عليهم الاخوان ديالهم. البيروشات تبارك الله ها هما في المسيريح ديالهم، ها هما كلهم شنيبرات اللهم بارك، الوان قوس وقزح. ها انتم الاخوان ما عرفت علاش مشاو تكوانوا في هذاك الكوان كلهم. هادو اللي لتحت صغار، هادو اللي الفوق ها انتم الاخوان كيقدروا انهم يطلعوا في الوقافه ويوقفوا. اذا هادو كبار في السن. هادشي اللي كاين اصدقاء. صراحه الله كان يوم متعب ولكن متعب وممتع في نفس الوقت. صراحه هذه هي الولاعه، هذه هي تربيه العصافير، فيها تعب وفيها متعه. فهمتيني كيفاش؟ هادشي كاين اخوان. شكرا لكم على المتابعه. اللي عنده شي سؤال او شي استفسار يطرحه في التعاليق. شكرا لكم بزاف. كنتمنى الفيديو ما يكونش طويل وما يكونش ممل. ما تنسوش دائما الدعم ديالنا بلايك، اشترك في القناه كنت اول مره كتشوف العصفور، بارطاجي الفيديو مع صحابك. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. صاحبي الجديد هذا شتي